داي تركض داي باع. ايه كانه هيك واقفين. شوي والله شوي شوي شوي. شوي يا حبيبي وخر عيني. فاتوا منا الامريكان ضربوا بيتنا وضربوا محلاتنا، واي واحد من عندنا مننا ماكو مقاتل، اي واحد من هالفرع ماكو، وراسا ضربونا. زين احنا شنو ذنبنا؟ لمن نراجع؟ حتى الاطفائيه العراقية خابرتها 4 مرات وما اجت، لما احترق بيتي كله. هذا تشوفه انت قدامك. سطح من النار. طب جوا شوفه. لا بس خلي صور هذا. كمل هذا. افتح الباب افتح الباب. افتح الباب. يعني 7 مرات خابر علي 7 مرات. هاي هسه هنا خلينا مال يعني من تطفى الكهرباء هسه احنا ننام بالسطح. يعني شو اقول له؟ اقول له خلاص بقاع. بس كل واحد عليه شغله. لا هاي. هاي افتح. والله احنا الحجي صورناه ما بغينا بيت، هذا بيت. واقف حجية، واقف حجية ادير انبار. انتم نسواق قبل شنو همك هنا؟